مرحبا متابعيني الورود. اليوم وصيت جداري وطاوات من ال page اسمه كل شي رخيص، وتلقوه على الانستغرام والرقم على الشاشة مال الفيديو اللي حنشره. 7 قطع طاوات مع هدية بسيطة وحلوة، واليد مالتها بلاستيك وجرانيت باعي مع كل الزين. لكم الأحجام مالاتها كلش حلوة من الصغير إلى الكبير، 7 قطع، وكل هاي القطع الجميلة ب23,000 مع هدية بسيطة. وهسه خلي نبلش نشوف الجداري. الجداري وبسم الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. وهاي الجداري جرانيت وقبغاتهن بايركس، و6 قطع جداري مع 2 تباسي، وهاي القطع الجميلة 43,000. سعر المجموع كلها 71,000 مع التوصيل.